السلام عليكم. مرحبا بكم في كوزينتي. دونك لا ريسيت ديالنا اليوم سي اون ريسيت ان بو سبيسيال. سي با اون ريسيت ماروكين، سي اون ريسيت تونيزيان. هما لي فريكاسي على تونيزيان. دونك هاد لا فريكاسي كتكون خبيزه، كتكون مقليه في الزيت وكنحلوها ونعمروها. هي ماشي هيلتي بحال لا ريسيت اللي درنا من قبل ديال الرز مبخر، مي حتى هي كتجي بنينه وانا كتعجبني وكنبغي ناكلها مره. دونك لهاد لا ريسيت غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال الزيت البلديه، غادي نحتاجو البيضه، غادي نحتاجو 260 غرام ديال الماء. انا حيت غادي نديرها غنعجنها في الترموميكس، ما غنحتاجش انني ندير الماء دافي حيت هو غيدفيه ليا. مي نتوما اللي ما عندوش اللي ما غيديرهاش فيها دفيو الماء. دونك 260 غرام ديال الماء دافي ومعلقه كبيره ديال الخميره. انا هنا ديجا درت الماء والخميره ديالي باش غادي ندورهم يسخنوا. دونك غادي نديرهم 2 minutes. Vitesse 2, température 37. دونك هنايا الروبو ديالي كيسخن لي الماء باش غادي يذوب الخميره تفاعل معاه. غادي نحتاجو في لافارين نص كيلو ديال الفورس، دونك 500 غرام ديال لافارين هي اللي غادي نحتاج. دونك الناس اللي كانوا سولوني صيفطوا لي دي ميساج على قبل الترموميكس، حيت كانوا شافوني خدمت به في واحد لا روسيت وسولوا شنو هو هذا. سي ان روبو كي في تو، كيطيب، كيطحن، كيعجن، كيدير كلشي اون فيت. كيطيب طياب مغربي حتى هو. انا كندير فيه كسكسو، كندير فيه الحريره، كنطيب فيه مريقه. دونك كيدير كلشي، فريمون كلشي. فيه اون بالانس انتيغري، دونك ما كنحتاجش انني نخدم لا بالانس. عنده الشبكه ديالته اللي فاش كنبخرو حتى هي. دونك هاد الترموميكس كيدير كلشي. انايا اون فوا تسخن ليا الخميره ديالي ونرجع لكم ان شاء الله. دونك الماء ديالي ها هو داب، تخلطوا. غادي نطحنهم. دونك ها هما طحنتهم. دابا غادي نزيدو الزيت، فوالا. غادي نزيدو البيض، وغادي نزيدو لا فارين. دونك لا فارين قلنا 500 غرام. اي فوالا، ها هي 500 غرام ديال لا فارين. غادي نديرو شويه ديال الملحه، نسيت ما قلتهاش قبيله. هاكا نديرو فيهم مليحه وغادي نعجنوهم في العجين. انا غادي نعجنهم واحد 6 دقائق. غندير لكم 6 دقائق بيتخا. عجبتني الدوره، بقيت كندور حتى وصلت ل 10 مينوت وغادي نتوكل على الله باش تعجن. انا اون فوا تعجن ليا ونرجع لكم ان شاء الله. العجينه ديالي دلكات كما كتشوفوا. غادي نديرها باش تخمر. عندي هنايا هاد لو بول ديالي اللي ديجا دهنتو، نجبدها من البول ونحطها هنا. تنحيدها كامله.
غنخليوها تخمر واحد 30 دقيقه. بين ما هي خمرات نوجدوا لافارس ديالنا. لافارس ديالنا ماشي شي حاجه كثيره، ساهله حتى هي، والاغلبيه ديال الوقت هذاك الشيء اللي كيكون في لافارس ديالها راه كيكون عندنا في الدار. غادي ندير دونك دابا غادي ندلكها بحال هكا، غير ندورها في يديا، نحيدو داكشي اللي عندنا زايد، اي فوالا. غنغطيها بالسلوفان ونخليها تخمر. حنا ان شاء الله نتلاقاو مور ما غادا تخمر لينا. انا غندير ليها دابا السلوفان، درت لها دابا السلوفان، نخليها تخمر واحد 30 دقيقه. دونك العجينه ديالنا ها هي خمرات كما كتشوفوا. غادي ناخذ صينيه ولا بلاطو ندير فيه الفرص باش ما يلصقوا لياش، حيت غنعاود نخليهم يخمروا واحد الساعه اخرى. باش ما نخليش ليهم فين يلصقوا. درنا كلشي. دابا العجينه ندير هنايا شويه باش ما تلصق لياش. نهز عجينتي باش تجيني فاسيل ا مانيبولي. فوالا. دابا غناخذ الموس باش نبدا نقطع. انا غادي نوريكم كيفاش يتفاصلنا. دونك غندير شويه ديال الفرص يديا باش ما يلصق لياش، نديرو ليهم بحال هكا. هما راه حيت كيتنفخوا في الزيت كيكبروا ويتنفخوا، خلاص ملي غادي يعاود يخمروا. دونك فوالا كيجيو بهذا الشكل هذا. كنحطو نعاود ناخذ عاوتاني واحده اخرى. هاد المره صغرت باش ما نقصش منها. فوالا هكا. فوالا دونك فوالا ندير ليها بحال هكا، بحال الصباع في يديا، والصباع نكبرهم في يدي. نديرها بحال هكا تجي لهاد الشكل. غادي نبقاو غاديين هكا حتى نكملوا العجينه ديالنا، وديك الساعات نرجع لكم. دونك انا كملت لي فريكاسي ديالي، غادي نخليهم يخمروا. هو بين ما انا كملت هادو الاولين راه بداو كيطلعوا، بداو كيخمروا ليا كما كتشوفوا. غنخليهم غير واحد شويه ونسخن الزيت نبدا نقلي فيها. دونك كما كتشوفوا ها هما الخبيزات ديالنا خمروا. دابا غادي ندوزو باش نقليوهم. دونك انا دابا جهدت على الزيت باش تسخن، غادي نقص دابا شويه وغادي نبدا نهز الخبيزات ديالي نصوصهم شويه من داك الفورس ونحطهم. بسم الله. نهز عود نصوص ونحط. كما شفتوا ها نتوما كتشوفوا هنايا كيتنفخوا.
دونك نقصنا عليهم باش يطيبوا لينا من الداخل. ونقلبوا كيجيو منفوخين، كيجيو عامرين، كيجيو لذاذين. كنتسناو هادو يتحمروا. كنحسوا بها شدات راسها من شي جهه كندوروا للجهه الاخرى باش هكا كطيب لينا متساويه على كاع الجوايه. كيجيو خاويين من الوسط، ما كيجيوش عامرين من الوسط زعما كنهضر انا على العجينه ديالهم، ما كتجيش عامره من الوسط. ملي كيطيبوا كيجيو خاويين بالعكس. دونك هانتوما كما كتشوفوا هما بداو كيتحمروا لينا. دغيا كيطيبوا، هما كيجيو بحال لي بانيي، دي بانيي صالي. كيجيو كروستيون من برا. ما عرفتش كتسمعوا الصوت ولا لا. الله أكبر الله أكبر. صافي بقات غير جهه وحده فيهم هي اللي بقات خصها تحمر، ونحيدهم باش ندير ليكيب الثانيه. هذه هي لا كولور اللي بغينا. كيجيو مذهبين كما كتشوفوا. دونك لي فريكاسي ديالنا هما هادو طابوا لينا تحمروا. غادي نحطهم على جنب ونبدا في لافارس ديالو. بوغ لافارس غادي نحتاجو بطاطا مسلوقه، بطاطا مسلوقه اللي غادي نردوها اون بيغي غنمعسوها مزيان. دونك فوالا حنا معكناها. غادي نحتاجو معاها جوج بيضات مسلوقين ومحكوكين هما هادو. غادي نحتاجو معاها دو بواط صغارين ديال الطون ولا وحده مربعه كبيره. وغادي نحتاجو الزيت ومكحل. الهريسه دايرينها باش ندهنوا بها لي فريكاسي من الداخل. دونك غادي نديرو البيض، غادي نديرو الطون حنا صفيناه، غادي نديرو معاهم الزيتون اللي حتى هو قطعناه، فوالا. دونك هادي هي عمارتنا، ها هي خلطناها مزيان. دابا غادي ناخدو الفريكاسي ديالنا خبيزتنا ونعمروها. نزيدو خاوي دونك خبيزاتي حليتهم. غادي ندير الهريسه
ها وغادي نعمرها. فوالا على هاد الشكل، وغنحطها ناخذ الاخرى عاوتاني لا ميم شوز، الهريسه ونعمرها، وغادي نبقى غاديه بحال هكا حتى نكمل الخبيزات ديالي كاملين اللي عندي. وثاني على حساب لافاكس ديالي، الا درت بزاف راه غادي نعمرهم كاملين، ما درتش بزاف راه ما غاديش يتعمروا كلهم. نعمر خبيزاتي ونرجع لكم. دونك هادو هما خبيزاتي، غادي ندير الهريسه وندير العماره ديالي، غادي نبقاو غاديين بحال هكا حتى نكملوا خبيزاتنا ولا فاخس ديالنا. فوالا عاوتاني غادي نعاودو غنبقاو غاديين على هاد الطريقه حتى نكملوا كلشي. دونك انا غادي نخليكم نعمر خبيزاتي ونرجع لكم. دونك هادو هما لي فريكاسي ديالنا، هادو درت فيهم الهريسه لينا حنايا، وهادو الوليدات ما درتش فيهم الهريسه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم وتجربوها. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي باش يوصلوكم لي نوفيل فيديو. نتمنى لكم نهار مبروك وبصحه فطوركم، ونتلاقاو ان شاء الله مع وصفه اخرى.